راكم تشوفوا في هذه l'actrice، شفاو على وجهها مليح. هذه فرضوها علينا في رمضان في المسلسلات، راهي مشاركة في واحد 3 ولا 4 مسلسلات، منهم البراني والمهاجر اللي هم دايرين حاله، الجوائز، les plateaux، المشاهدات. على بالك هذا المشكل يا جماعة من جاي ولا ما على بالكمش؟ هذا المشكل كاع جاي من انعدام الخصوصية في الجزائر، لانك تشوفوا هذا القارح هذا، شوفوا الزغبره نايض له في كيسموه هكذا، جو يدبل في عيني هكا، زعما المؤامره، مؤامرة على اولادنا وعلى بناتنا، راك فاهم، وعلى المجتمع تاعنا، هذا المجتمع الفاضل الفضيل، ها هذا المجتمع اللي يحترم القانون ومنظم وغير عشوائي، هذا المجتمع اللي قمة في الاخلاق وفي احترام القانون، ومجتمع تاع مبادئ وتاع، فاهمني، خايف عليه مواس، خايف عليه مسلسل، راك فاهمني. على هو علاش هو غير راه مسخفاتها هذيك الممثلة، ما ساخف مسكين، راه ساخف وعلى بالو بلي ما غادي ما يوصلهاش و jamais يوصلها و condamné مسكين. اذا واش يدير؟ يماساكري الحاجة اللي ما يقدرش يوصلها، طبيعة الرجل هذه، هذا ما كان. ونزيدك حاجة، على بالك قال لك فرضوها علينا يا دينك. شوف الرجل الجزائري ماشي كاع bien sûr، شغل لا لا راه كيدير، قال لك فرضوها علينا. على بالك انت كرجل يعني عندك حرية وعندك شخصية وعندك القدرة على الاختيار، وتجي تقول فرضوها علينا، تبان جايح pro max. لانه كاين حاجة يسميوها ال mode contrôle، كاين حاجة يسميوها ال télécommande. ما عجباتكش قاطع، انا قاطع ما فيها والو، ما عجباتكش نزابي، ماشي حتى نقاطع بنيه، نزابي، انا ما يعجبنيش هاد الصورة، ما يعجبنيش، فاهمني ولا لا؟ لكن حنا الجزائري ما كانش خصوصية، راك فاهم. هذه ما هذا par exemple كاع نقولوا هذا فيه حاجة ما يتحسوا منها الجزائريين، لا خاصنا نتفرجوها كاع، فاهمني ولا لا؟ خاص حنا كاع، حنا خاصنا نتلموا قدام التلفزيون هكا ونتفرجوا كاع، راك فاهمني، نتفرجوا مسلسل كاع الدار. هو شتو قداش الله يبارك، ما عندوش chambre، ما عندوش chambre وتلفزيون وحده، خصو يتفرج مع يماه وباباه ويوصلوا الاحراج والحشومه والحياة وكداش، فاهم، ويصراو المشاكل من لانه الجزائري ما عندوش خصوصية، ما ترباش على الخصوصية، راك فاهم ولا لا؟ حتى لو كان يكون عنده الوسع ويكون عنده وكداش وبنا non، خصه يجي هكا يدحمر، يقعد مع الوالدة يدحمر هكا ويتفرج المهاجر هي، ومن بعد يجي يبكي هنايا في كيسموه. يا خويا على ذاك المجتمع يا دينا، كارثة يا دينا. راه يحكي، على بالك راه يحكي على واحد اللقطة، قال لك هذه مؤامرة وليداتنا وراهم يدخلوا لنا امور خبيثة للدار وكداش لضرب المجتمع الجزائري. هذيك الممثلة تهضر مع واحد، كانوا في البحر هكا، كانوا في الماء هكا وتهضر معاه، راك فاهمني ولا لا؟ مش عارف، مش حتى لقطة، وقال لك شغل غريبة، راك فاهمني ولا لا؟ شغل في الجزائر انت jamais رحت البحر في الجزائر، jamais رحت البحر في الجزائر و jamais شفت هذه اللقطة، jamais شفت زوج هكا مراة وراجلها ولا واحد هكا وحده ولا هكا يعوموا يهضروا مع بعضهم في البحر، jamais شفت انت. خافوا يا دينك، الرهبة قبضتهم الطرماح، الرهبة تعرف شي الرهبة، خايفين شغل الوضع ينفلت من بين ايديهم، فاهم؟ هذيك الحراسة تاع الطرماحه هذيك ال noble التاريخية هذيك اللي وكلت لهم باسم الطبيعة والثقافة وكذا، لا لا لا، خايفين تهرب لهم من يديهم، الطرماحه راح تروح لهم من يديهم. هذيك جيتهم يدبل في عينته، فرضوها علينا، جايح انت فرضوها عليك، انت راجل ما يفرضوا عليك والو. انا ملك الحرية تاعي، يعني والشخصية تاعي والاختيار تاعي، paf mode contrôle بدل. الا كانت نبغي نتفرج مع الوالدة ندير قناة اقرا نتفرج مع الوالدة. ترتمي فيك حلويه.